ولطف لي ولك في العربية يقال لطف لي ولطف بي فلطف الله سبحانه وتعالى الفعل لطف يعد بالباء ويعد باللام لكن الأشيع والأكثر استعمالاً هو الباء لطف بي اللهم لطف بنا فيما جرت به المقادير لكن المؤلف كما ذكرت في أحده السابقة أراد أن يتفنن في هذه المقدمة ويظهر براعته فأتى لنا بهذا التركيب الذي هو يعني يكاد يحسب على أنه من غريب اللغة فبدل من أن يأتي بالتركيب المشهور وهو لطف بي وبك أتى بي لطف لي ولك وتشهد المعاجم العربية بصحته فهو تركيب صحيح لكن المؤلف أراد أن يتفنن فأتى بهذا التركيب الصحيح الغريب نعم